هلا والله بالشباب، شلونكم؟ ان شاء الله بخير. اليوم عندنا محل تجهيزات رياضية، هاي امامكم وراح نعطيكم اسعارها وموديلاتها. بسم الله الرحمن الرحيم. عندنا كافة التجهيزات الرياضية اللي تخص الشباب والرياضة. عندنا هاي الأحذية من نوع فيتنامي وصيني. عندنا من الجيلاتين الفيتنامي. عندنا النايك والأديداس على سعر 20. عندنا هاي هواي ألوان بي. عندنا هذا الفيتنامي الماركة الأصلي على سعر 50. عندنا هذا الفيتنامي همين أيضا هم خوش نوع ماركة على سعر 35. عندنا هم كافة أحذية run shoes شبابي X2 سكتشر طبي. الشفقات الرياضية هم عندنا بوما نايك، هذا النايك النايك وهذا نايك، هذا بوما، يعني عندنا اديداس، يعني متنوعات. عندنا هذا ال run shoes، هذا الويل اصلي اسعاره 12. هذا ال X 2 سعره 15. عندنا سكيشر هذا طبي مريح 15. عندنا هم عندنا اسعار على 12. هذا ال sport. عندنا هذا الجيلاتين، عندنا هذا الجيلاتين ايضا نايك. عندنا نايك صورة، هذا النايك هم خوش نوعية، هم رياضي، حذاء نظيف، حذاء نظيف ومريح خفيف. هذا مال البنات، هذا بيش هذا سعره؟ البنات هذا سعر 10,000 دينار عراقي. 10,000 دينار عراقي. عندنا هذا ايضا، هذا حذاء جاروب. عندنا هذا شيء، هذا حذاء جاروب، هاي كلها رياضية، شبابي رياضة، هذا كله شبابي رياضي. سعره ايش قد هذا؟ هذا سعره 8000 دينار. عندنا هاي احذية flat، هذا ال flat، هذا flat، هذا flat، متنوع الالوان. اسعارهن؟ اسعار على 12. هذا 12,000 عراقي. عندنا هذه احذية ولاد، يعني هم رياضية مال كره قدم، هم على سعر 10,000. عندنا متعدد القياسات، قياسات من 35 الى 40. عندنا هذا الشبابي، هذا سعر 10,000. عندنا هذه اللي شحاطات باشا سيكو، هم خوش نوعية، طبي مريح خفيف، على سعر 7000 دينار. وعندنا على سعر 10 مثل هذا الربيع. عندنا هذا ال track نايك، نعم خوش خامة ممتازة تركي، على سعر 15. عندنا هاي البجايم هم اديداس ماركة، خامة ممتازة، قطعة نظيفة، هاي على 10. عندنا هذا ابو الجعب هم على 8. عندنا هذا النايك القطني هم خامة ممتازة، بيه متعدد الالوان، هم على سعر هذا 15. عندنا هيك تيشيرتات النايك، هم قطعة زينة نظيفة ممتازة، خامة ممتازة، هم على سعر 8. هذه التيشيرتات متعددة الالوان على 8 كلها، هاي مو؟ هذه على 8 التيشيرتات. track هذا الاديداس هم قطن ممتاز، قطن يعني خوش خامة نظيفة، هم على سعر 15، بيها متعدد الالوان، هذه كل الوانه. على 12 هذه؟ هذا على 15. العفو، هذا على 15. عندنا هذا ال A 7، هذا على 18، رجال قياسات خاصة. عندنا هذا الجوست دوات هم نايك، هم على سعر 15، اسعار كلش مناسبة. عندنا هذه كرات قدم، هذه المولتين الاصلي فيفا، هم على سعر 18. عندنا اكو غير نوعيات هم ارخص، وعلى 10 وعلى 12. عندنا هذه المولتين مال كرة السلة هم على 12 دينار عراقي. وعندنا ديش مال طارة على 10. كف حارس هم اديداس ماركة على 15. كف حديد مال محترفين هم الاصلي. عندنا حبل هم الرياضة يختص بالملاكمة أو متعدد الرياضات. انذار مال الحكم هم موجودات، ميداليات، إشارة كابتن، ركتات مال منضدة، ركتات مال منضدة وجفوف حديد. هذني مال التنس، هذا التنس سعره 7000. عندنا ايضا جف مال ملاكمة مايك تايسون الاصلي، هذا سعره 20. عندنا هذا الشيف مايك تايسون الاصلي مال الملاكمة، شيف اصلي سعره 20. نجي لكوس مال البطولات، اهم نوعية زينة على سعر 25 هذا، وعندنا على 20، عندنا على 15. عندنا شواخص مال كره قدم هم على سعر 500 دينار الشاخص، ب 24 قطعه ويجي ب 50 قطعه. عندنا هذه بدله تخفيف وزن هم نسائي ورجالي، بها قياسات من 4 X large ل 6 X large، هم على سعر 25. عندنا هذني مطارات يعني مال حديد او مال البروتين على سعر هذني 8. والفوق ذني عندك ميزان ما ميزان؟ عندنا ميزان هذا هم خوش نوعية على 13، وعندنا عقله مال تمارين هم على سعر 25. عندنا هذا الدرع مال الملاكمة الزوج يعني على 25. هذا شباك مال كرة قدم، مال كرة قدم عندنا على 50، عندنا الزوج على 50، على واحد على 25. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.